علاش كتعايري في الناس؟ هادي ما كنعايرش في الناس، شوي ديزولي، هذا واحد الواقع كنهضروا فيه كنعانيو منه حنا في لا سوسيتي ديالنا. ميمكنش شي انسان يكون باقي مضارب مع ريحه الخنس ويجي باغي يعطيك الموعظه في شي مواضيع. ام سوري. Tu as trouvé des problèmes avec tes ex-maris concernant ta profession. في الاول j'étais pas danseuse, le deuxième ils s'en foutaient carrément. زعما بغيتي تشطحي ولكن ما كانش عندي علاش نشطح. دي فوا كانوا عندي كلكو مارياج كنت واخده فيهم دي زافونس افون مشيت درتهم ورجعت. و لو تروازيام تلاقيت به انا دونسوز وانا جو لي دراغي، انا مشيت عنده وجو لي دراغي وقلت له عطيني نمرتك وبقينا مصاحبين او تحابين ديال بصح. او ليستوار راكم عارفينها، سيتي تري باسيونيل. ما شنو ناقصها دابا؟ ناقصني ديك صارت السفر اللي كانت عندي لا فيغيتي. ناقصني ملي كنكون دابا بحال دابا باغا نمشي لشي جزيره، باغا نمشي لزنزبار، بغيت انا نمشي لزنزبار، بغيت شويه الشمس ونكمل عظيماتي، سي با بوسيبل. جو بو ممكن ندير طلب ونكتب بانني بغيت نكمل عظامي وبغيت وما فياش الكوفيد وهما التحاليل ديالي، الله يعطيكم السر بغيت نمشي، انا باغا ندير بروموسيون ديال بلادكم عندنا في بلادي. جو بو لو فير، ولكن شي الوقت ماشي وقت. مي بغيت نسافر يمكن، المهم جو سي با كون غندير شي لعيبه باري دبي ولا باري. انا دبي عمري ما جلست فيها اكثر من ساعه، داكوغ، كتكون غير عندي من غير اسكال. سو ني با ان بي اللي باغا نسبق باقيش، لا ما يتسبق. البرازيل، كولومبيا، فنزويلا، لي فيليبين، فيتنام. بالنسبه ليا كاين بزاف ديال البلدان نسبقهم على دبي جات بلدي. الرملاج زعما ce n'est pas une priorité pour moi. Voilà, il y a beaucoup de pays beaucoup plus intéressants اللي عندهم حضارة، عندهم تراث، عندهم une histoire à vivre. المكسيك، حضارة المايا والانكا، لي سينات، كيبا درسها. Il y a beaucoup de choses à découvrir. كوستاريكا مشيت لها، مانيفيك مانيفيك مانيفيك. Raconte-nous des histoires. مايا بلاش باش مكحله ايطون فون دو تان، مكحله بالكريون ديال ماك، وهذا الكريون راه فيه لاينر في هاد الطرف والكريون في الطرف الاخر، كيتباع في ستيلو واحد ياك. هو هذا اللي دايره انا هنا ومكحله لداخل. الماسكارا ديال استي لودر، الفون دو تان ديال ماك، هذا ديال ميبلين. انا غنوض نجيبو لكم دابا شويه. فيغاس درتها 2 مرات، ستي على البحراوي دزت من حداه واحد النهار. بنما حتى هو افير، لا السويد حتى هي افير، هادشي باقي ما يتشاف. دبي ونحط فيها فلوسي دابا. دبي ما لوكران تاني. او كاماراد راك عزيز وعزيز مايا ضروري جدا تمشي لي سيشيل. ودابا قلت لكم هذا هو المشكل aujourd'hui اللي عندي في حياتي، هو جو ني با سيت ليبرتي كو جافي il y a quelque temps de pouvoir bouger où je veux quand je veux comme je veux. c'est très dur. شويه د الفشوش من حقي كنضرب تماره على قلبي. نتوما كتكونوا ناعسين وانا راه بالكا تصور مايا انا تصور مايا وانا او ميم طون كنشطح، فهمتي؟ سي با فاسيل. كنفرق النشاط والشطيح ها. je n'ai pas de poudre, je ne mets pas de poudre. اسرائيل، قولي للمغاربه راك غتمشي لاسرائيل شويه يديروا لك. تي في avec toi ou garde vivre avec toi ou garde alterner حبيبي. ما هي شنو بان لك في الراجل اللي انت معاه اكثر من عامين اسم العسل وعمرو ذكر لك حس الجواز؟ شنو ديال الشارجور بلاتي؟ هذا رجل قلت لكم سروا لي، هذا رجل قافز.
راساتو بلا فرع الراس، جاي يتزوج باش يضرب هاد الحب كله في الزيرو، تزوجي بيه ما يبقاش كاع يعيش كتهضري عليه. تزوجو تولو في المسؤوليه وفي الروتين اللي كيقتل كيسالي مع الواحد، وما يبقاش هاد الحب اللي كتهضري عليه كيسمن مع العسل. تيل افيف حبيبي تيل افيف، لا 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 لا. يعجبني تصالحك مع نفسك، ربي يحفظك. البنات يا لبسالة ما يبغيش شي فورماسيون في المكياج. الله يسر امرك، كاين بزاف ديال ياك ما بانت شي حاجه ملي طلعت السروال ما شادش في راسو، ياك ما مبان والو. واش انتي مثاليه؟ شكون قال لك اختنا مثاليه؟ شتي زعما مثاليه؟ زعما شي بارفيت على كاين شي حد سا اكزيست؟ سا نيكزيست نول بار، سي با بوسيبل. tu es borné. نو، الا كنت مقتنعه بشي حاجه ما يمكنش لك تحيدها لي من راسي، ولكن الا كنتي واحد الانسان راسك عامر ومدوزه في الحياه وبنتي تو مانسبير، نجلس نتصنت لك، جو سوي با بورني. اما اذا كنتي كتباني ليا حقيره وما ما قاريه كتوبه، ما عايشه الحياه، ما خرجتي من دربكم، ما راسك خاوي، شو بورني من حتى صباح الخير يمكن ما نرداش ليك. خلعتوني صافي، يبان لكم شي طرف من المؤخره ديالي. غدا نطلع معاكم جاني فضيحه شي قبل الحذف. شنو افضل ماركه في المكياج؟ راه كلش كيجي معاه، كلش كيجي معاه. انا كيجي معايا مارك. فين غدوزي راس العام في كازا؟ وي. raconte-nous ta relation. Quelle relation? ما عندي حتى شي relation دابا. Maya, tu crois que deux ex peuvent revenir ensemble après des années? وي، كاينين اللي كتصدق لهم هاد القضيه، ولكن داكشي اللي تفارقتوا عليه هادي سنين هو اللي غتعاودوا تفارقوا عليه دابا. زعما غيعاود يرجع داكشي. مي سي رار، دي فوا سا مارش. Raconte-nous ton histoire charnelle. Et c'est normal, loin des yeux, loin du cœur. Mais il restera toujours mon amour platonique. C'est-à-dire que je vais dire que je من راسي كنموت عليه وغنبقى نموت عليه وصافي. إلا كتب غنعاود نشوفو، ما كتبش ما غنعاودش نشوفو، ولكن je le garderai à vie comme une histoire d'amour platonique que j'ai vécu et que je n'oublierai jamais jusqu'à la fin de mes jours. سي دايره البلاش ديال استي لودر والهايلايت ديال ماك. واش بغيتو تعرفوا؟ قشرتوني اليوم في المكياج. طون غوز ليفغ ايبنوتيزون، ميرسي، زوين. نديرو راس العام في الاولى، كاينه ولاتي السهره فيها حاجيب ومايا دير لكم السهره عن بعد. في الصراحه نديرها لكم، تقصروا معايا راس العام. طلع زوينه والله. حسيت بالقنطه ومازال عاد حليت عيوناتي على حب. البنات ردوا بالكم من مايرا كتشجع على الدعاره وعطياني ياك. انا عمري شجعتكم على الدعاره، الله ياخذ فيك الحق. احسن حاجه مايا هي الحريه، عندك تزوجي مره اخرى. لا واخا نعاود نتزوج، حريتي ما كاينش لي. انا نعاود نقول لكم، انا غير كنتخيل نكون مزوجه ولا غير بصاحبه ونبغي نتحرك ونقول ليه بون شيري انا واش تجي، يقول لي لا ما نقدرش نجي، ويقول لي لا انت ما تمشيش. شناهي؟ عاود اخويا عاوتاني ما سمعتش، تجبدونيش في هذا الموضوع. Ça doit être terrible أن quand tu es marié ou quand tu sors avec quelqu'un ولا مخطوبة ولا كيدخل معاك في حريتك وفي تي شو. انا جي شوازي هاد النهار انني السيمانه الجايه غادي نمشي مثلا لي سيشيل. حبيبه tu peux venir, t'as envie de venir avec moi؟ خويا خلص على راسك، واش تجي معايا؟ لا لا صافي حبيبه انا غنمشي. بيزو بيزو تعيطوا كل نهار، يسولي لي نسول ليه هانيه جدا. تخيلوا معايا انا يقول لي لا ما تمشيش. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكون غيبغي يتزوج براقصه؟ صحاب اللي فاهمين الدنيا صح، باغي نشاط وباغي بيل فام، باغي وحده شاربه عقلها، قصيريه نشيطيه احترافيه. هو القافز
على هذا زعما اللي تزوجت بهم انا شنو؟ ما عندهم في بلاصه المخ شي حاجه اخرى من غير المخ؟ عندهم بطاطا مثلا. السوف الموجود مترين يا مزيان، الشطيح والرديح والضحك والنشاط. دعار الله شكون كرا قولي انا براسي نكون راجل نبغي نتزوج براقصه، ما نبغيش نتزوج بشي دريه حجابي عفاتي، انا الاولى نكون راجل. يلا بسلام عليكم، يلا فين نقاد معايا واحد الفيديو سير سير. امين لايف. انت غنشوفك امين، خاصك ديري مسابقه من زوج مايا الرابع والله يلا. حجابي عفتي اشرف منك على حسب، حيتاش بزاف ديال حجابي عفتي كيديرو اكثر من داكشي اللي كندير انا مصوفيهم الشده التركيه. كاينين بنات الله يعمرها دار وشادين طريقهم ومحتارمين حجابهم وعاطيني من بون ايماج لداك الزيف اللي دايرين، وكاين بزاف كنعرفهم غير مخبين به. حجابي سر جمالي ومستاج الاخطر وحياتي ما يسيت تبدي ديال سوس ليدوكاسيون دي زونفون سيت خشي صدي راه كله كيربي ولادو كيف بغا. دابا انا دابا الصباح سولتني واحد السيده قالت لي مايا كي كديري مع بناتك ملي كتكونوا كتفرجوا كتجي شي سيونس فيها شي بوسه، كنضحك كنقلبها ضحك، ولا طولات البوسه كنقول لهم فيرمي لي زيو كيبداو يضحكوا. واش غندير؟ هما فاهمين، بنتي الصغيره صافي فهمات، قالت لي راه تو كومبري، قالت لي عرفت كيفاش كنتوالدهم صافي جو سي. وقبيله تاني كانت في شي فيلم ديال الدراري الصغار شي مامون يا بابا ضربوا بوسه وقالت لي انت كنتي كتبوسي بابا، قلت لها بيان سور، وبدات لي برك برك سي ديغوتون. قلت لها با نو سي با dégoûtant, j'étais amoureuse de ton papa, il était amoureux de moi, on était ensemble, oui on faisait des bisous. قلت لها et puis tu sais très très bien comment on fait des bébés. قد كضحك il faut dédramatiser الحقيقه هي هادي، شنو غندير نبقى نكذب عليها؟ دابا بيناتنا دابا كاين اللي غتقول لك لا حشومه هادو ماشي ترابي مايا، لا حشومه اختي مايا هادشي ماشي ترابي، وانا بالنسبه لي هما الترابي اش نخبي عليهم واحد الحقيقه كيفاش ولدت كاع سي نورمال. ودي بيان سور تيليكوموند كتوضر كيتبلوكا الحجر ما كيبقاش خدام، اللهم احسن كنقول لهم فيرمي لي زيو، ولا دي فوا ما كنقول لهم والو، كنبقى نتفرج عادي غير بوسه ورا بوسه سي نورمال، لي بارون كيتباوسوا. انا بعدا جو نو تروف با je ne trouve مازال ما فهمتش il est où le mal de voir un couple في لا تيلي كيتباوس. بون حاجه اخرى كوميم نو في العرا ولا في un acte sexuel c'est intime, c'est très intime, ça ne concerne que deux personnes, mais un bisou qui est واحد هذيك لا واحد un acte amoureux, même pas un acte amoureux غير تصرف نورمال بين un couple normal بيس ما فيه والو. قالت لكم غير قبيله ماشي شحال هادي، غير قبيله تاني في هاد لو سوجي وسولاتني قالت لي واش كديري مع باباك، كنتي كديري هكا مع باباك؟ قلت لها عادي بالعكس ça doit être normal. تعبير الحب بين لي بارون au sein de la famille devant les enfants au contraire c'est normal، ما فيها حتى شي حاجه.
واحد النهار عدوزتي وحده من عدوزاتي، انا ملي كنهضر مع مون اكس ماري كنقول ليه شيري مد لي هادي حبيبه راه لي هادي، عيطات لي قالت لي قول مراتك متبقاش تهضر بحال هكا كيكون باك جالس. الغدا بقيت كنقول ليه حبيبه مون امور غامن عاد تكسيريت على مزيان تفي ولا مالك حكاش يا اخي جالس حشومه تقولي لراجلك قدامو شيري هاك n'importe quoi. راه قصه كتبغي تشوفها الناس اخويا وعلاش داخل كتفرج فيا انا شرح ليا علاش داخل كتفرج بيسكو انا راقصه وكنبغي تشوفها للناس علاش داخل كتفرج كتضيع وقتك كونساي البنيت عندها 21 الا كنتي باقا كتقراي ووالدك كيخلصوا عليك وعندك حياه هانيه بقاي تقراي ديري واحد 2 3 ماستر مع راسك بخير ترونكيل نهار توقفي على الخدمه تبداي بصالير زوين تكونسونطري على خدمتك افي كيلكو شوز كي تو باسيون ديري شي حاجه اللي كتبغيها باش تنجحي فيها قراي بوكين فواياج ديكوفر لو موند لي ريلاسيون ضربي وقيسي لان ان homme peut te freiner dans ta trajectoire اللي خاصك تكتشفي فيها راسك ديري فيها بلاصتك في الخدمه تكونسونطري على ان سالير ميور اون بوزيسيون ميور في الخدمه الله يسهل عليك اونتي سيرن كندير غير ان سي 42 كندوز كلشي بالفورشيت انتي زوينه بزاف لوف يو انا اختي لوف يو تو اوبن مايندد هي تساوي التقاحب مشكل هذاك الا اوبن مايندد عندك هي تقاحب داكشي كيخصك وجهة النظر ديالك كنحترمها ما هي ton avis sur relation à distance ça marche pas pour moi personnellement je n'y crois pas du tout ما يا اختي من غدا المدرسه واش نتي ما غتصيفطيش البنات ما قارينش كاين المدارس اللي ما قارينش دابا وكاين المدارس اللي قارين دابا حجبانك دايرين بحال ديال الخليجيين كيديروا شرط انا راه عندي الهبطه ما هي واش ما عيتيش من الدعاره ما عييتش حيت ما كنديرهاش ما يقول لناش دايره سنانك دايره لهم لي فاسيت يلا طرحوا الاسئله انا نجاوب غندير معاكم اونكور واحد 10 مينوت ديال سؤال جواب وي ايمان À ton avis, âge idéal pour le mariage pour la femme au Maroc بالنسبة لنا 28 ans مزيان merci pour les messages زوينين 27 28 مزيان شنو هي الأمنية اللي بغيتها تحقق في 2021 ترجع الحياة كيف كانت vraiment ça me manque la vie d'avant me manque beaucoup خالتي ما يخويلك الجناب انا خالتك انا كاين عندك شي خالتك بحال هكا بهاد الفورما هادي بهاد الموديل سالو سوكا مايا في اللايف ما عرفتش واش غندير لكم البوناني في اللايف والله ما كرهت كتبان لك البنت اللي ما شنو هي كي كتبان لك البنت اللي ما كترتبطش قافزه علاش ترتبط دير راسها لي باطون دون لي رو تبقى حرة ديال راسها دير اللي بغات وقت ما بغات تمشي فين بغات تقرا اللي بغات تاكل اللي بغات سي اون فورم دو ليبرتي سي لا ليبرتي
البنت اللي ما باغاش ترتبط، الدريه ما باغاتش صداع الراس، عارفه بان داك البلان غادي يسالي بالسلام عليكم وعليكم السلام، غتسالي بشي ديبرسيون، القلب غيسكت، السكر طلع، الكوليسترول طلع، مالها. قلت لكم يلا كيستيون ريبونس. ما طون سوغيغ ريفونو كوم افون سوبليم. ميرسي ميرسي ميرسي. الا تبعنا كنبقاو بايرات بحالك. انا ماشي بايره، انا مزوجه 3 المرات ومدوزه 77,000 تصاحبه. هادشي اللي مبغيتوش تفهموا، بايره وماشي وحتى ديك البايره مالكي جاتك، شاريه هنا شاريه لهنا وكترونكي. سيري اختي محموقه على الكواز، سيري اختي شوفي الكواز، راه صحابكم الجواج ساهل. l'argent fait le bonheur. Oui, je confirme. نجيب لكم العكار فرعتو ليا الطامطو ديالي بن اش ظهر لك فضيحه موموك وبني صديقه ماشي شغلي. داكشي ديال الناس مجوجين ديال لي كوبل مجوجين شغلهم هذاك. Des conseils pour après une rupture. عمري الوقت ديالك. Remplis ton temps de beaucoup de choses super. العكر ولكن شوفوا راه تمسح سوبر ستاي ميبلين هي تمسحات. فوالا قلت لكم عندي صافي 2 كان عندي بحالو في الغوز، هذا راه شويه موف، ان غوز موف و فوالا. راه قلت لكم ميبلين سوبر ستاي طانطو. ما اللي عندها 20 عام وكتقرا ومقوده عليها ماديا، غتصبري بنيتي وغتشدي في قرايتك حيت هي اللي غادي تقادك. tu n'as pas un autre choix، ما عندكش الاختيار. نقول لك عندك الاختيار، نقول لك بنتي راه كاين واحد الاختيار واحد اخر. الله. alors Maya, je dois te faire بلاتي quoi Maya, que dois-je faire? mon mec me dit plus je t'aime. ايوا سولي علاش. ابارتيغ دو كيل اج كتقال بايره بوغ اون في. وفي المغرب 26 اللي ما تزوجتيش راه يقولوا عليك بايره، ولكن شكون اللي كيقول هاد بايره هادي؟ البوزبال، بنادم مكلخ، بنادم ما فاهمش، بنادم مطنق، بنادم راسو فيه غير الجواج جواج جواج، بحال داك هو صافي داك هو الرباح في الحياه. نو المغرب كديري 28 ما تزوجش بالك مسكينه مسكينه يمك، بدي تجاوبها بحال هكا ما كنتي مسكينه اش كاين؟ رحت لبالو لهنا. les amis, les amis, les amis, les amis, délice pure amande. غدا غنبوستي لكم المحنشه ديالها. ويلي ويلي لا ميور محنشه كو جي مونجي في حياتي. احسن محنشه كليت هي ديال هاد السيده. انا حتى غدا نبوستيها لكم. ديري لنا روتين يومي ديالك. انا tu es ravissante audacieuse entrepreneur bien notable. الحمد لله. ماما يدير معنا شي حل. 20 عام حامله متغربه باغا نطلق حيت ما مرتاحاش. انا فايت مجربه هادشي. السلام عليكم. بدا كيجيني الناس لي زامي. ندير لايف للتجميل وغنديرو انا ودينا. شحال دميعه طاحت، شحال زوينه. ما عرفتش السؤال اللي سولتيني. وي سونتي في الكبيره غتجي حتى لابخي دوما لو جور دو لون، والصغيره راه ناعسه. شنو اختي شرحي لي شنو فهمتش. 2020 اون ان سول مو اون ان روغار. حتى لو ما قدرتش نعبر، انا عطيتك غير ان روغار وصافي. Maya, tu as déjà fait de la chirurgie? Oui, صوبت صدري، صوبت les seins ودرت une petite lipo pour les bras.
والله على 2020 on a un regard parce que les mots évidemment شنو كنتي باغا ديري قبل شهرين